السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. زي ما انتوا شفتوا عنوان الفيديو. انا حميت ولادي في الغسالة. طبعا كله هيستغرب ازاي هي هتحمي ولادها في الغسالة. ما هو بقى يعني الموضوع كله بقى استخفاف آه بالعقول، وان اي حاجة طالعة فكلنا لازم طبعا نجربها. طبعا الفيديو مجرد بس ان انا باوضّح رأيي في اللي بيحصل دلوقتي. كل شوية موضة طالعة. أنا عملت السمنة في الغسالة، أنا عملت الملوخية في الغسالة، أنا غسلت المواعين في الغسالة. خلاص يعني بقت كل حاجة في الغسالة، وطبعًا الناس بتروح جري على الفيديوهات اللي من النوعية دي. في وقت تاني إن بيكون في ناس بتشتغل على نفسها وبتعمل وصفات كويسة وعايزة تكبر وعايزة توصل وتحقق حلمها وعايزة تنفع الناس. ناس بتتعب بجد وبتدور على وصفات وتعملها وتجيب من هنا ومن هنا ومن هنا. بس واضح كده إن الرائج يعني اللي بيعمل مشاكل، واللي بيقول واللي بينقل الكلام بيجيب مشاهدات، واللي بيعمل فيديوهات ما لهاش أي هدف بيجيب مشاهدات. في وقت إن اللي بيتعب واللي بيشتغل على نفسه واللي عايز يطور نفسه ما حدش بييجي ولا يعمل له مشاهدة. ف يعني أنا مش عارفة هو ده الصح يعني هل إحنا الغلط فينا إحنا، القناة الصغيرة اللي لسه بادئة الغلط فينا إحنا، والّا الغلط فين بالضبط؟ يعني لازم إن إحنا نمشي ورا الموجة ونتغيّر ونعمل زي الناس دي، والّا نفضل على اللي إحنا فيه ونصمم على هدفنا ونطوّر من نفسنا؟ يعني هل أنا لازم أعمل مشكلة مع قناة كبيرة وأقول قالت وعادت وأنقل أخبار دي ودي عشان الناس تيجي تشوف قناتي؟ وفعلًا في قنوات صغيرة بتكبر بالطريقة دي. يعني بتدخّل نفسها مع قناة دي ومع قناة ديّة وهي في النُص، وفجأة تلاقي اللي كانت كام مشترك بقت كام ألف مشترك ومشاهدات والقناة كبرت. بس ما أظنش إن ده يعني حاجة كويسة أو هدف سامي أصلًا إن الواحد يكبر، يكبر، يكبر بمجهوده. يكبر بدعم ناس محترمة ليه طبعًا وتشجيعهم ليه. لكن اللي هو هنعمل فيديوهات استخفاف بعقول الناس، أكيد ده نجاح مش هيدوم. والناس خلاص بقت فاهمة كل حاجة وعارفة إيه الهدف، وعارفة إيه الغرض من الفيديو ده، وعارفة إيه الغرض من إن دي تقول ودي تنقل ودي تعمل. عارفة كل حاجة، الناس يعني ما فيش حد بيستخبى حاجة عليه. فمش عارفة والله يا جماعة هل إحنا فعلًا لازم نراجع نفسنا، الغلط عندنا إحنا وفينا إحنا بنشتغل كده وبندوّر على وصفات فعلًا ونعملها وتفيد الناس، لازم نمشي ورا الموجة والّا نفضل على اللي إحنا فيه؟ يعني أتمنى الناس اللي بتعمل فيديوهات من النوعية دي، معظمهم إلا من رحم ربي يعني، معظمهم والله عنده فيديوهات كويسة جدًا، وصفات حلوة جدًا وأفاد ناس كتير. وخلاص في ناس منهم بقت ماشية ورا التيار، عايزة مشاهدات وتلم مشاهدات وخلاص. يا ريت يراجعوا نفسهم ويعرفوا يعني إن الحاجات دي نجاح مؤقت خالص، مش دايم. وإن اللي بيتعب في حاجة وبيبني نفسه بتعب ربنا هيكرمه. إن شاء الله أتمنى إن شاء الله إن أنتم تراجعوا نفسكم وترجعوا زي ما كنتم.